بلوى زماني استريح، واحد يا جد من فرح الاسى كل فسيح، فعسى قود الاسى يندك بين الدكتين، جد صف ولا ايه من بعدك بالاكدار شيب، واشاط الهم راسي قبل اقبال المشيب، فعلى من داخل القبر بكاء ونحيب ونداء لاتجاع، يا حبيبي يا حسين انت يا ريحانة القلب حقيق للبلد، انما الدنيا اعدت لبلاء النبلاء، لكن الماضي قليل في الذي قد اقبلا، قد فخذ ذراعين من قبر وحزب سابغين، ستذوق الموت ظلما ظاميا في كربلاء، وستبقى في صراع عاطئ منزبلا، وكأني